نمبر 1. داريهم قلدت دائرة ما فيهم فوددت شخصا آخر كي يتفاخر وظننت أنا أني بذلك هزت غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر. نمبر 2. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي يتفاخر وظننت أنا أني بذلك هزت غنى فوجدت أني خاسر. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك هزت غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر. أتقبلهم الناس لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي يرضيني سأكون أنا مثلي تماما هذا أنا فكأنها تتقيني ذاك يكفيني. لأجاريهم قلدت بين فيهم ففتوت شخصا آخر كي يتباهر وظننت أنا أني بذلك هزت غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حزت غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر.